السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناة جوري لتعليم الكروشيه. النهارده هنعمل مع بعض شنطة هشتغل فيها بخيط مكرمية سلسلة. سمك الخيط ده 2.5 ملي، هشتغل بإبرة 4 مليمتر. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، ياريت لو أول مرة بتشوفيني ياريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبيلي كومنت تقوليلي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. هبدأ أول حاجة أعمل عقدة وهرتفع 33 سلسلة. اشتغلت 33 سلسلة. الطول بتاعهم 22.5. هعمل كمان سلسلة ارتفاع وهلف الشغل في الظهر في نص دايرة هشتغل فيها حشو، والغرزة اللي بعدها حشو. هكمل لحد ما اشتغل 33 غرزة. اشتغلت 33 غرزة حشو. هدخل في الضلع الأمامي والضلع الأخير للغرزة واسحب طرف البداية. هرتفع سلسلة 2 3. هلف الشغل وفي الحلقة الخلفية هشتغل 2 عمود بلف. هجيب الخيط على الامام وهسيب غرزة واللي بعدها هشتغل حشو تحت الحلقتين. هفوت غرزة واروح على اللي بعدها واشتغل فيها 2 عمود بلفة في الحلقة الخلفية. هسيب غرزة واللي بعدها حشو تحت الحلقتين. هكمل كده، هسيب غرزة واللي بعدها 2 عمود بلفة في الحلقة الخلفية. هسيب غرزة واللي بعدها حشو تحت الحلقتين. كده خلاص انا قربت او خلص السطر. هسيب غرزة واخر غرزة هشتغل فيها 3 عمود بلف. كده اول غرزة اشتغلت فيها 3 سلسلة و2 عمود بلفة، كأن معايا 3 عمود، واخر غرزة كانت 3 عمود. هرتفع سلسلة والف الشغل، واول غرزة هشتغل تحت الحلقتين حشو. هسيب غرزة التانية وفي غرزة الحشو هشتغل 2 عمود بلفة. هشتغل معايا هنا 2 عمود بلفة اهم كنت شغلاهم السطر اللي فات. هاجي في نص ال2 عمود واشتغل غرزة حشو. هسيب غرزة وفي غرزة الحشو في الحلقة الخلفية هشتغل 2 عمود بلفة. هسيب الغرزة دي هشتغل ما بين ال2 عمود هنا، هشتغل ما بينهم غرزة حشو، وفي غرزة الحشو في الحلقة الخلفية هشتغل 2 عمود بلفة.
وهنا ما بين العمودين هشتغل غرزة حشو. هخلص السطر كله بنفس الطريقة. كده خلاص انا خلصت السطر. اول السطر ببدأ بغرزة حشو واخره بنتهي بغرزة حشو، ولو بدأت ب2 عمود ب3 عمود بلفة بنتهي برضو ب3 عمود بلفة. هرتفع سلسلة 2 3 وده كده كأنه اول عمود بلفة، وهشتغل في الحلقة الخلفية جنبه 2 عمود بلفة. ادي 1 2. هاجي هنا ما بين ال2 عمود بشتغل حشو بنفس طريقة السطر اللي فات، وفي غرزة الحشو هشتغل 2 عمود بلفة. وما بين ال2 عمود هشتغل هنا غرزة حشو، وفي غرزة الحشو 2 عمود بلفة. هكمل كده لحد ما اخلص السطر. خلصت السطر وبدأت ب3 عمود وانتهيت ب3 عمود. هرتفع سلسلة والف الشغل. ده كده تالت سطر اللي اشتغلت فيه 2 عمود، ادي 1 و2 ودي 3. هشتغل بعد كده 3 عمود. اول غرزة هشتغلها غرزة حشو، وهشتغل هنا في غرزة الحشو 3 عمود بلفة. كده انا اشتغلت 3 عمود بلفة. هشتغل هنا ما بين ال2 عمود غرزة حشو، وفي غرزة الحشو في الحلقة الخلفية هشتغل 3 عمود بلفة بنفس الطريقة بالظبط. بدل ما بشتغل 2 عمود بلفة بشتغل 3 عمود بلفة. وهنا ما بين ال2 عمود هشتغل غرزة حشو. هكمل لحد ما اخلص السطر كله. خلصت السطر، بدأت بغرزة حشو وانتهيت بغرزة حشو و3 عمود بلفة في الحلقة الخلفية في غرزة الحشو. السطر اللي جاي هشتغله بنفس الطريقة. هرتفع سلسلة 2 3 في الحلقة الخلفية في أول غرزة هشتغل 2 عمود بلفة. بعد كده معايا هنا 3 عمود بلفة. هسيب غرزة وفي تاني غرزة تحت الحلقتين وهشتغل حشو. هاخد لفة وفي الحلقة الخلفية هشتغل 3 عمود بلفة. معايا هنا 3 عمود بلفة. بسيب اول غرزة وتاني غرزة تحت الحلقتين حشو، وفي الحلقة الخلفية في غرزة الحشو دي بشتغل 3 عمود بلفة. وفي تاني غرزة بشتغل حشو. هكمل السطر كله. كده خلاص انا خلصت السطر، وده تاني سطر اشتغل فيه 3 حشو في غرزة الحشو. كده تاني سطر هشتغل فوقيهم سطرين كمان. اول غرزة هشتغل فيها حشو وهفوت غرزتين. هفوت غرزة 2 واروح على غرزة الحشو في الحلقة الخلفية وهشتغل 3 حشو. وهنا في تاني عمود هشتغل غرزة حشو. بفوت عمود وفي تاني عمود بشتغل، وتالت وهنا في غرزة الحشو بشتغل 3 عمود، وهكذا. هخلص السطر ده وارتفع سطر كمان ونرجع نكمل مع بعض. كده اشتغلت سطرين كمان، يعني لما اشتغلت 3 عمود بلفة اشتغلت 4 سطور. 1 2
3 4. هبدأ دلوقتي ازود عمود بلفة، هرتفع سلسلة والف الشغل. اخر حاجة اشتغلتها كانت عمود بلفة، يبقى اول حاجة هشتغلها حشو. وهنا في غرزة الحشو هشتغل 4 عمود بلفة. اشتغلت 4 عمود بلفة، هشتغل هنا هسيب غرزة واللي بعديها حشو، هسيب غرزة والغرزة الحشو. في الحلقة الخلفية هشتغل فيها 4 عمود بلفة. خلصت السطر كله واشتغلت في اخر غرزة حشو. هرتفع سلسلة، هلف الشغل، هرتفع كده فوقيها سلسلتين، واول غرزة هشتغل فيها 2 عمود بلفة. معايا هنا 4 عمود بلفة، هسيب عمود وهسيب تاني عمود في النص كده ما بين العمودين من هنا وعمودين من هنا في النص هشتغل حشو. هروح على غرزة الحشو في الحلقة الخلفية وهشتغل فيها 4 عمود بلفة. وهاجي هنا ما بين العمودين وعمودين وهشتغل حشو. هكمل لحد ما اخلص السطر كله. كده انا خلاص خلصت السطر كله، وده تاني سطر اشتغل فيه 4 عمود بلفة، هشتغل فوقيهم سطرين كمان 4 عمود بلفة. كده خلاص انا خلصت 4 سطور 4 عمود بلفة، وكان هنا 4 سطور 3 عمود بلفة، و3 سطور 2 عمود بلفة، واول سطر كان حشو. هبدأ اشتغل السطر الجاي 5 عمود بلفة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، غرزة حشو تحت الحلقتين، وهروح هنا على غرزة الحشو واشتغل فيها 5 عمود بلفة. اشتغلت 5 عمود بلفة. هاجي هنا ما بين الاتنين عمود في النص كده واشتغل حشو. في غرزة الحشو في الحلقة الخلفية هشتغل 5 عمود بلفة. وغرزة حشو ما بين الاتنين عمود بالشكل ده. خلص السطر كله. خلصت السطر كله 5 عمود بلفة. هرتفع سلسلة وهلف الشغل 2 3 وهلف الشغل، وفي الحلقة الخلفية 2 عمود بلفة. معايا هنا 5 عمود بلفة، هسيب اول عمود وتاني عمود وهدخل هنا في تالت عمود اعمل غرزة حشو. هسيب 2 عمود 1 2 واروح على غرزة الحشو وهشتغل فيها 5 عمود بلفة.
اشتغلت 5 عمود بلفة، هشتغل هنا في تالت عمود، هسيب اول غرزة والتانية وتالت غرزة تحت الحلقتين هشتغل حشو. ده كده تاني عمود اشتغل فيه 5 عمود بلفة. هخلص السطر وارتفع كمان سطرين، يعني برضو هشتغل 4 سطور 5 عمود بلفة. كده خلاص خلصت 4 سطور 5 عمود بلفة. هبدأ دلوقتي احوطها بغرز الحشو. ارتفعت سلسلة، هلف الشغل، هسيب اول غرزة واشتغل في تاني غرزة تحت الحلقتين حشو، هسيب غرزة والغرزة التانية حشو تحت الحلقتين، هكمل كده اسيب غرزة واشتغل غرزة حشو، افوت غرزة وتاني غرزة حشو، هكمل كده لحد ما اخلص السطر، اسيب غرزة والغرزة التانية اشتغل فيها حشو. كده انا خلاص خلصت السطر، وهاجي هنا اشتغل حشو، وفي كل غرزة هنا من الغرز هشتغل حشو. خلصت السطر كله غرزة حشو، وهاجي هنا على ال30 غرزة هشتغلهم غرز منزلقة، بس اول غرزة هنا هشتغل كمان جنبها حشو، بعد كده هشتغل منزلقة. خلصت السطر كله غرزة منزلقة، هشتغل هنا غرزة حشو لحد ما اوصل هنا. كده حبايبي انا خلاص خلصت القطعة. العرض بتاعها 24 سنتي والطول 19 سنتي. هشتغل نفس القطعة كمان. هعد الغرز كلها، الجناب والقاعدة طلعوا معايا 72 غرزة، هزود عليهم غرزتين هيبقى 74 غرزة. هعمل عقدة وهرتفع 10 سلاسل. اشتغلت 10 سلاسل، هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وفي ظهر الغرزة في النص دايرة هشتغل غرزة حشو، وتاني غرزة حشو، هكمل لحد اخر السطر ويبقى معايا 10 غرز حشو. اشتغلت 10 غرز حشو، هسحب الخيط
هرتفع سلسلة وتاني سطر هشتغل وحشو في الحلقة الخلفية. خلصت السطر 10 غرز حشو في الحلقة الخلفية، هرتفع سلسلة والسطر اللي جاي هشتغله تحت الحلقتين. هيبقى معايا سطر في الحلقة الخلفية وسطر تحت الحلقتين. انا خلصت السطر ده هخلصه 10 غرز تحت الحلقتين، هلف السطر واشتغل في الحلقة الخلفية. طول ما انا معايا الحلقة الامامية دي بالشكل ده هشتغل السطر في الحلقة الخلفية، هلف الشغل هتبقى معايا القطعة سادة هشتغلها تحت الحلقتين. هكمل لحد ما ارتفع 74 سطر ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 74 سطر، اتنين وخمسين سنتي ونص، والعرض بتاعهم 8 سنتي. هبدأ دلوقتي أشبكهم في جسم الشنطة. أبدأ أعمل يد للشنطة. قطعت 4 سلاسل هشتغل عليهم 3 غرز حشو. هرتفع سلسلة وهشتغل تحت الحلقتين غرز حشو. وهرتفع تالت سطر تحت الحلقتين حشو. بعد كده هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل في الحلقة الخلفية في أول غرزة 2 حشو، والغرزة اللي بعديها غرزة واحدة، والغرزة اللي بعدها غرزة واحدة. كده أنا معايا 4 غرز حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل وأول غرزة هشتغل فيها تزايد، وباقي 3 غرز في كل غرزة غرزة واحدة. كده معايا 5 غرز حشو هشتغل عليهم
5 غرز حشو في الحلقة الخلفية. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وفي الحلقة الخلفية هشتغل حشو. هكمل كده لحد ما ارتفع يد الشنطة كلها ونرجع نكمل مع بعض. من بعد ما اشتغلت ال3 سطور على 3 غرز، ارتفعت 70 سطر غرزة حشو على 5 غرز في الحلقة الخلفية. كده طولها 53 سنتي ولسه ما اشتغلتش 3 سطور حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل وهشتغل 3 سطور حشو تحت الحلقتين، وهعمل تناقص. هسيب اول غرزة واشتغل 4 غرز حشو تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة والف الشغل واسيب اول غرزة واروح على الغرزة اللي بعدها، اشتغل 3 غرز حشو تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل اخر سطر على 3 غرز حشو تحت الحلقتين. ارتفعت سطر كمان على 3 غرز حشو تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة هركب لها الجنش ده. وكده حبايبي الشنطة تكون خلصت معايا. اخدت 650 جرام خيط مكرمية سلسلة. ان شاء الله تنفذوها بكل سهولة وتعجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من اي بلد. وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.